بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم معايا على قناة اميرة وكروشيه. النهاردة باذن الله هنشتغل مع بعض مفرش كروشيه مدور، شكله حلو جدا وسهل جدا جدا في شغله. المفرش ممكن تشتغليه مفرش، وكمان ممكن تعمليه خدادية، هيبقى شكلها حلو جدا. وممكن برضو تشتغليه مشاية صغيرة للارضية. انا هنا اشتغلت المفرش بخيط قطن فتلته متوسطة السمك وابرة مقاس 2.5 الالومنيوم. اخد مني 80 جرام من الخيط، وطول القطر فيه حوالي 40 سنتي. وانتي طبعا مقاس المفرش ووزن الخيط هيختلف حسب نوع الخيط اللي هتشتغلي بيه، والخيوط اللي ممكن تشتغلي بيها اي خيوط مناسبة للمفارش، سواء قطن او خيط حرير سلسلة. اما لو حبيتي تشتغليه كمشاية للارضية فممكن تشتغليه بخيط المكرمية القطن البيور، هيبقى شكلها حلو جدا. ودلوقتي يلا بينا نبدأ مع بعض ان شاء الله في تنفيذ المفرش. وقبل ما نبدأ، لو انت لسه جديدة معايا في القناة ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 6 سلاسل، 1 2 3 4 5 6. بتدخلي جوه اول سلسله تقفلي بمنزلقه، تدخلي جوه السلسله وتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفه اللي عليك. السطر الاول بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم اول عمود معانا في السطر. هتاخدي لفه على الابره وبتدخلي جوه الحلقه وتبقي واخده معاكي الخيط تحت الشغل عشان تقفليه بالمره. تشتغلي 15 عمود بلفه. تشتغلي كده اول عمود 2 3 4، وبتكمليهم 15 عمود بلفة ونرجع نكمل. انا كده كملتهم 15 عمود بلفة وبارتفاع ال3 سلاسل، فبكده السطر الاول عندنا فيه 16 عمود بلفة. هتعدي كده عشان تتأكدي، بتعدي من اول ارتفاع ال3 سلاسل، بنعتبرهم كده اول عمود. كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. السطر الاول يعتبر عندنا فيه 16 عمود بلفة. اخر السطر هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. بتعدي كده من تحت 1 2، وجوه تالت سلسلة بتسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليك. بعد كده بقى بنقص الخيط اللي كنا واخدينه تحت الشغل. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم عمود اشتغلناه على اول عمود اللي هو برضو ارتفاع ال3 سلاسل في السطر اللي تحت. بتدخلي على تالت سلسلة تشتغلي عمود، فكده يعتبر على اول عمود اشتغلنا عمودين. 3 سلاسل، 1 2 3، وبتسيبي عمود، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمودين، 1 2. 3 سلاسل، 1 2 3، تسيبي عمود، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمودين، 1 2، وبعد العمودين 3 سلاسل، 1 2 3. وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر، انك بتسيبي عمود، وعلى العمود اللي بعده بتشتغلي عمودين، وبعد العمودين بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. بتكرري كده، واحنا عندنا الجزء في المفرش بيتكرر 8 مرات. هتكرري كده عمودين على عمود، 3 سلاسل، وبتسيبي عمود وبتكرر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر واشتغلتي اخر 3 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل السطر التاني، واحنا عندنا هنا الجزء بيتكرر في السطر 8 مرات. هتعدي كده من اول ارتفاع السلاسل، كده اول عمودين، 1 2 3 4 5 6 7 8، والجزء في المفرش كله بيتكرر معانا في السطر 8 مرات. السطر التالت بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم اول عمود اشتغلناه على اول عمود اللي هو برضو ارتفاع السلاسل. على تاني عمود هتشتغلي عمود، وجوه ال3 سلاسل بتشتغلي عمودين وبتخليهم كده قريبين من العمود. كده زاد عدد الأعمدة وبقى 4، 1 2 3 4. بعد الأربع أعمدة 3 سلاسل، 1 2 3، وبتكرري على أول عمود بتشتغلي عمود، على التاني عمود، وجوه السلاسل بتشتغلي عمودين جنب العمود كده، 1 2.
بعد الأربع أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وهو ده اللي بيتكرر معاكي. بتشتغلي عمودين على كل عمود عمود، وبعد كده جوه السلاسل بتشتغلي 3 أعمدة وبعدهم 3 سلاسل. هو ده كده الجزء اللي هيتكرر معاكي وبيتكرر 8 مرات. آخر السطر التالت بعد ما اشتغلتي كله عبارة عن 4 أعمدة وبعدهم 3 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الرابع بدايته هنشتغل على كل عمود عمود، فبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، وبعد كده بتشتغلي على ال3 أعمدة على كل عمود عمود، فهيبقى عندنا 4 أعمدة. جوه السلاسل هتشتغلي عمودين، 1 2، فكده بقوا 6 أعمدة، زادوا عمودين عن السطر اللي تحت، 1 2 3 4 5 6، باعتبار ان ال3 سلاسل دول أول عمود. 3 سلاسل، 1 2 3، ونبدأ نكرر. الجزء اللي أنا هشتغله معاكي ده هو اللي بيكرر لحد آخر السطر. على الأربع أعمدة بتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 3 4. جوه ال3 سلاسل بتشتغلي عمودين، 1 2، وبنبقى مقربين من الأعمدة. تمام، بنبقى مقربين كده من الأعمدة عشان يبقوا جنب بعض. بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3، وتبدأي تكرري على الأربع أعمدة على كل عمود عمود، وجوه السلاسل عمودين وبعدهم بتشتغلي 3 سلاسل. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد الآخر. آخر السطر الرابع بعد ما اشتغلتي ال6 أعمدة 3 سلاسل الأخيرة اللي هم رقم 8، بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر الخامس بدايته هنشتغل على ال6 أعمدة على كل عمود عمود، فبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود. على تاني عمود بتشتغلي عمود، فكده بقوا 2، كده 3 4 5 6. كده اشتغلنا على أول 6 أعمدة 6 أعمدة. جوه السلاسل 3 سلاسل بتشتغلي عمودين، 1 2، فكده بقى عندنا الجزء هيبقى عبارة عن 8 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8. 3 سلاسل، 1 2 3، وبتكرري. لما بتكرري بتشتغلي على ال6 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6. جوه السلسلتين عمودين، فكده 7 8. بقى عندنا 8 أعمدة، 3 سلاسل، 1 2 3، ويبدأ الجزء يكرر معاكي بإنك بتشتغلي على ال6 أعمدة على كل عمود عمود، وعمودين جوه السلسلتين وبعدهم 3 سلاسل، فبيبقى الجزء عبارة عن 8 أعمدة 3 سلاسل متكررين 8 مرات. بعد ما كررتي ووصلتي لآخر السطر واشتغلتي آخر 3 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر السادس بدايته هنشتغل على أول 8 أعمدة على كل عمود عمود، فبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، وبتشتغلي على كل عمود عمود، كده 2 3 4 5 6 7 8. بقى عندنا 8 أعمدة على كل عمود عمود. جوه السلاسل هتشتغلي عمودين، 1 2، فكده زاد معانا عدد الأعمدة عن السطر اللي تحت عمودين فبقوا 10، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد ال10 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل وبتكرري، فلما بتكرري بتشتغلي على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8. وجوه السلسلتين بتشتغلي عمودين فبيكملوا 10، كده 9، وكده بقوا 10. بعد ال10 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2
تلاتة، وبتبدأي تكرري من أول العمود، بتشتغلي على كل عمود عمود، وجوه السلسلتين عمودين، فبيبقى عندك الجزء عبارة عن 10 أعمدة 3 سلاسل متكررين 8 مرات. آخر السطر السادس بعد ما بتشتغلي ال3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر السابع بدايته بترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلتيه على أول عمود، وبعد كده بنشتغل على كل عمود عمود، فاحنا كده ده تاني عمود يعتبر معانا باعتبار ال3 سلاسل كانوا أول عمود. كده 3 4 5 6 7 8 9 10. اشتغلنا 10 أعمدة على ال10 أعمدة اللي تحت على كل عمود عمود. جوه السلاسل بتشتغلي عمودين، 1 2، فكده بقى عندنا 12 عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 3 سلاسل 1 2 3، وبتكرري تشتغلي على ال10 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. جوه السلاسل بتشتغلي عمودين، فكده 11 12. بعد ما بتشتغلي ال 12 عمود بتشتغلي ال3 سلاسل، تمام، وبتكرري كده، والجزء بيبقى عبارة عن 12 عمود 3 سلاسل. وانت عرفتي ان احنا بنشتغل على كل عمود عمود، وجوه السلسلتين عمودين. اخر السطر السابع بعد ما كررتي واشتغلتي اخر 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل السطر عندنا، واحنا كنا لحد السطر السابع الأعمدة هنا بتزيد، تمام. ابتداء من السطر الثامن عدد الأعمدة في الجزء ده هيقل، وهنشتغل بشكل مختلف. أول حاجة هترتفعي 3 سلاسل، 1 1 2 3، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول عمود. بعد كده هنشتغل على كل عمود عمود، وبنسيب آخر عمودين مش بنشتغل عليه، فهتشتغلي كده ده تاني عمود باعتبار 3 سلاسل عمود. 3 4 5 6 7 8 9 10. اشتغلنا 10 أعمدة وسيبنا آخر عمودين مش هنشتغل عليهم. بعد كده بتشتغلي سلسلتين 2، تحت كنا بنشتغل 3، هنا بنشتغل 2، وبتسيبي العمودين وبتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، وبعد ال3 أعمدة سلسلتين، وهو ده الجزء اللي بيكرر عليه معاكي، بيبقى معاكي 10 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة سلسلتين، بتسيب آخر عمودين مش بنشتغل عليه. فلما بتكرري بتشتغلي على أول 10 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وبنسيب آخر عمودين مش بتشتغلي عليهم، 1 2، تمام. سلسلتين 2، تدخلي جوه السلاسل تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين، فالجزء بقى 10 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة جوه السلاسل وبعدين سلسلتين. بتكرري الجزء ده كده وبيتكرر معاكي 8 مرات. آخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي ال3 أعمدة والسلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر التاسع هنشتغل برضو بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها السطر اللي تحت،
كده ارتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، اشتغلنا على اول عمود وبتشتغلي على كل عمود عمود وبتسيبي اخر عمودين مش بتشتغلي عليهم. فكده اشتغلنا اول عمود، كده 2 3 4 5 6 7 8. بقى عندنا 8 أعمدة، العمودين على السطر اللي تحت، 1 2 3 4 5 6 7 8. بعد كده بتشتغلي سلسلتين 2 1 2 وبتدخلي جوه أول سلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. سلسلتين بيعدوا من فوق ال3 أعمدة وتدخلي جوه السلسلتين اللي بعد ال3 أعمدة تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين. هنا بيقل معانا عدد الأعمدة زي ما انت شايفة، وهنا زاد معانا وبقى عندنا 2 من ال3 أعمدة بعد ما كان 1 بس تحت. بنبدأ نكرر، فبنشتغل على أول 8 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8. وبنسيب آخر عمودين. بعد ال8 أعمدة بتشتغلي سلسلتين، 3 أعمدة جوه السلسلتين اللي قبل ال3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين و3 أعمدة جوه السلسلتين اللي بعد ال3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين وبتبتدي تكرر. يبقى الجزء هنا بقى عبارة عن 8 أعمدة سلسلتين، 3 أعمدة سلسلتين، 3 أعمدة سلسلتين. هتكرري الجزء ده كده ونرجع نكمل. آخر السطر التاسع بعد ما اشتغلتي ال3 أعمدة والسلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر العاشر بدايته هنشتغل على أول 6 أعمدة على كل عمود عمود وبنسيب آخر عمودين، فترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم أول عمود وبتشتغلي كده يعتبر على تاني عمود عمود، فكده بقى عندنا عمودين، 3 4 5 6. اشتغلنا على أول 6 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6. بعد كده بنسيب العمودين، تمام. تشتغلي سلسلتين وبتسيبي العمودين وبتدخلي جوه أول سلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين جوه السلسلتين اللي في النص بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين وجوه آخر سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين. فكده من بعد ال6 أعمدة عندنا 3 من ال3 أعمدة، 1 2 3 وما بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين فعندنا 4 من السلسلتين، 1 2 3 4. بنبدأ نكرر تاني، فبتشتغلي على أول 6 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 وبنسيب آخر عمودين مش بنشتغل عليهم، سلسلتين وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3 سلسلتين 3 أعمدة. احنا كده بنكرر، فالجزء بقى عبارة عن 6 أعمدة وعندنا 3 من العمودين ما بين كل عمودين واللي بعدهم سلسلتين وقبلهم سلسلتين وبعدهم سلسلتين، فبيبقى عندنا 3 من ال3 أعمدة و4 من السلسلتين. سلسلتين كده بقى عندنا 1 2 3 من ال3 أعمدة، 1 2 3 4 من السلسلتين. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول العمود الأول من ال6 لحد السلسلتين اللي بعد تالت 3 أعمدة. هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر العاشر بعد ما كررتي واشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع.
السطر ال11 هنشتغل على اول 3 اعمدة وبنسيب ال3 اعمدة اللي بعدهم، فبترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلناه على اول عمود. بعد كده بتشتغلي عمودين على كل عمود، 1 2، فكده بقى عندنا 3 اعمدة، وبنسيب ال3 اعمدة اللي بعدهم مش بنشتغل عليهم. بعد ما بنشتغل ال3 اعمدة بتشتغلي سلسلتين، 1 2، وبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 اعمدة، 1 2 3. يبقى احنا كده سيبنا ال3 اعمدة واشتغلنا سلسلتين فوقيهم. تمام، سلسلتين جوه السلسلتين 3 اعمدة، 1 2 3، سلسلتين جوه السلسلتين 3 اعمدة. احنا تحت كان عندنا 4 من السلسلتين، بنشتغل جوه كل واحدة من ال4 3 اعمدة وبعدهم سلسلتين، وبندخل جوه اخر سلسلتين بنشتغل 3 اعمدة وبعدهم سلسلتين. فاحنا كده عندنا ال3 اعمدة اللي اشتغلناهم فوق الاعمدة، وعندنا من ال3 اعمدة اللي اشتغلناهم جوه السلاسل 1 2 3 4، يعني كده يعتبر الجزء عندنا فيه 5 من ال3 اعمدة ما بين كل 3 اعمدة واللي بعدهم سلسلتين. تمام، بنبدأ نكرر. فلما بتكرري بتشتغلي على اول 3 اعمدة على كل عمود 1 2 3 وسلسلتين، يعني السطر كله هيمشي 3 اعمدة سلسلتين. بتسيبي ال3 اعمدة، 1 2 3، بنسيبهم وندخل جوه السلسلتين تشتغلي 3 اعمدة، 1 2 3، سلسلتين 3 اعمدة جوه السلسلتين، 1 2 3، سلسلتين 3 اعمدة جوه السلسلتين، 1 2 3، سلسلتين وجوه اخر سلسلتين بتشتغلي 3 اعمدة والسلسلتين. ولما بقى بتيجي تكرري بتشتغلي على اول 3 اعمدة وبتسيبي ال3 اعمدة ما بتشتغليش عليه. فهو ده الجزء اللي بيتكرر معانا لحد اخر السطر. هتكرري كده ونرجع نكمل اخر السطر ال11. بعد ما كررتي ده كده الشكل عندك. بعد اخر سلسلتين هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال12 بدايته هنبدأ من اول جوه السلسلتين، فهتدخلي بمنزلقة على العمود ومنزلقة على العمود اللي بعده، وبتدخلي بمنزلقة جوه السلسلتين. احنا كده هنشتغل بداية السطر من جوه السلسلتين، والجزء اللي فيه اعمدة ده خلص معانا خلاص. ده كده بقى شكله. هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبتشتغلي عمودين، 1 2، فكده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين، 1 2، جوه السلسلتين اللي بعدهم هتشتغلي 3 أعمدة، ودول كده تاني 3 أعمدة معايا، سلسلتين، تالت 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين، رابع 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلتين. يبقى احنا كده اشتغلنا في أول 4 سلاسل، أو أول 4 من السلسلتين اشتغلنا 1 2 3 4 من ال3 أعمدة ما بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين. عندنا هنا السلسلتين اللي كانوا بعدهم بيبقى ال3 أعمدة، يعني بداية الجزء ال3 أعمدة اللي كانوا على كل عمود بنشتغل عليهم جواهم عمودين 2 بس وسلسلتين. يبقى احنا في الجزء ده هيبقى عندنا 1 2 3 4 من ال3 أعمدة وواحدة بس من العمودين. تمام، بنبدأ نكرر. فلما بنكرر بنعدي كده بالسلسلتين من فوق ال3 أعمدة اللي كانوا فوق الأعمدة، وتشتغلي كده 3 أعمدة جوه أول سلسلتين وبعدهم سلسلتين. تمام، هتشتغلي كده 1 2 3، يعني بيكملوا معاكي
4 من ال3 أعمدة، ما بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين وهنرجع نكمل. كده من بعد ما اشتغلنا العمودين اللي قبل ال3 أعمدة جوه السلسلتين اللي قبل ال3 أعمدة، اشتغلنا 4 من ال3 أعمدة، 1 2 3 4، والفرق ما بين الأعمدة واللي بعدها بيبقى سلسلتين. بعد رابع 3 أعمدة بتشتغلي سلسلتين، وبندخل جوه السلسلتين اللي قبل ال3 أعمدة اللي كانوا فوق الأعمدة اللي في السطر اللي تحت، بنشتغل عمودين 2 بس، 1 2 وسلسلتين، وبتكرري بيبقى عندك 1 2 3 4 من ال3 أعمدة، وجوه آخر سلسلتين اللي قبل ال3 أعمدة اللي كانوا بداية الجزء بتشتغلي عمودين 2. تمام، هتكرري بالشكل ده كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لاخر السطر، اخر حاجه اشتغلتي عمودين جوه السلسلتين وبعدهم سلسلتين. احنا عندنا بيبقى فيه عمودين قبل ال3 أعمدة اللي كانوا فوق الأعمدة. تمام، بعد كده بنقفل بمنزلقه على تالت سلسله من سلاسل الارتفاع، وده كده شكل السطر ال12. السطر ال13 بدايته هندخل بمنزلقات لحد ما نوصل جوه السلسلتين، فبتدخلي منزلقه على عمود، منزلقه على العمود اللي بعده، ومنزلقه جوه السلسلتين، وبترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي عمودين 1 2. فكده احنا اشتغلنا جوه السلسلتين 3 أعمدة، سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم بتشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين. احنا تحت كان عندنا من ال3 أعمدة 4، 1 2 3 4، هنا قالوا معانا وبقى عندنا 3، 1 2 3. تمام، وطبعا ما بين ال3 أعمدة واللي بعدهم بيبقى فيه سلسلتين. بعد السلسلتين احنا هنا عندنا عمودين، الأعمدة دي هتزيد معانا وهتبقى في فرق كده ما بين ال3 أعمدة وما بين ال3 أعمدة اللي بعدهم هيبقى عندك أعمدة. تمام، هتدخلي كده جوه السلسلتين تشتغلي عمودين، 1 2، وعلى العمودين بتشتغلي على كل عمود 1 2. جوه السلسلتين اللي بعد العمودين بتشتغلي عمودين، 1 2 وسلسلتين، 1 2. فاحنا كده بقى عندنا الجزء عبارة عن 1 2 3 من ال3 أعمدة، ما بين كل 3 أعمدة واللي بعدهم سلسلتين، و6 أعمدة. تمام، 6 أعمدة دول زي ما انت شايفة كده بادئين معانا فوق الجزء اللي كان فيه عبارة عن أعمدة تحت. بنكرر، فبتشتغلي جوه السلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم 3 أعمدة، 1 2 3، سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم 3 أعمدة، سلسلتين. تمام، كده اشتغلنا 1 2 3 من ال3 أعمدة. وصلنا بقى للجزء اللي هو عندك فيه العمودين، فجوه السلسلتين اللي قبل العمودين بتشتغلي عمودين، وعلى العمودين على كل عمود عمود، وجوه السلسلتين اللي بعد العمودين بتشتغلي عمودين. فكده بقى عندنا 6 أعمدة، والست أعمدة دول في كل سطر هيزيدوا معانا. وبعد كده بتشتغلي السلسلتين وبتكرري، يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي هو ده كده. تمام، هتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال13 آخر حاجة بتبقى عندنا ال6 أعمدة والسلسلتين، 1 2 3 4 5 6. تمام، هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال14 بدايته بتبدأ من جوه السلسلتين، فبتعملي منزلقة جوه العمود، ومنزلقة على العمود اللي بعده، ومنزلقة جوه السلسلتين، وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتشتغلي عمودين جوه السلسلتين. فكده بقى عندنا 3 أعمدة، سلسلتين، وتدخلي جوه السلسلتين اللي بعدهم تشتغلي تاني 3 أعمدة،
وسلسلتين. كده بقى له عدد التلات أعمدة عندنا وبقوا 2. تمام. كانوا هنا في النص 5 وبعدين هنا بقوا 4 في السطر اللي بعده والسطر اللي بعده 3 والسطر اللي بعده 2. هنا عدد الأعمدة هيزيد، فبتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3. 3 أعمدة دول هما اللي بيزودوا عدد الأعمدة، يعني مش 3 أعمدة زي دول. تمام. مفيش فرق سلاسل بينهم، يبقى دول ايه تبع الجزء ده. هتشتغلي بعد كده على كل عمود من ال6 عمود. 1 2 3 4 5 6. جوه السلسلتين 3 أعمدة. 1 2 3. بقى عندنا كام عمود؟ بقى عندنا 12. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بعد كده بقى بتكرري، بتشتغلي السلسلتين وبتدخلي تشتغلي ال3 أعمدة جوه السلسلتين. 1 2 3 سلسلتين 3 أعمدة سلسلتين وال12 عمود. بداية ال12 عمود بتدخلي جوه السلسلتين اللي قبل ال6 أعمدة تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3. على كل عمود من ال6 بتشتغلي عمود، فكده بقوا 4 5 6 7 8 9. جوه السلسلتين 3 أعمدة. 10 11 12 والسلسلتين وبتكرري. يبقى انت عندك ما بين ال12 عمود وال12 عمود اللي بعدهم سلسلتين 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة سلسلتين، بقوا 2 بس من ال3 أعمدة، وده اللي بيخلي الجزء ده كده يتقفل معاكي. تمام. هتكرري بقى كده بنفس الطريقة من أول السلسلتين لحد ال12 عمود ونرجع نكمل نقفل السطر مع بعض. آخر السطر ال14 بعد ما اشتغلتي ال12 عمود سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال15 بدايته هتبدأ معانا من جوه السلسلتين، فبتشتغلي منزلقة على العمود ومنزلقة على العمود اللي بعده ومنزلقة جوه السلسلتين، وترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبتشتغلي عمودين جوه السلسلتين. فكده بقى عندنا 3 أعمدة. من بعد ال3 أعمدة بتشتغلي سلسلتين، واحنا هنا خلاص الجزء ده بقى فيه واحدة بس من ال3 أعمدة. هنشتغل بقى هنا في الجزء اللي فيه أعمدة، فبتدخلي جوه السلاسل سلسلتين تشتغلي 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي على كل عمود من ال12 عمود. تمام. فكده بقى عندنا 4 أعمدة 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. كده بقى عندنا 15 عمود. بنشتغل جوه السلسلتين 3 أعمدة، فكده 16 17 18. بقى عندنا 18 عمود. تمام. الجزء ده كده عدد الأعمدة زي ما انت شايفة بيزيد معانا، فبقى عندنا فيه 18 عمود سلسلتين وعندنا واحدة بس من ال3 أعمدة. 1 2 3 وسلسلتين، ويبدأ الجزء يتكرر معاكي. بيبقى عبارة عن 18 عمود سلسلتين 3 أعمدة سلسلتين. فبتدخلي كده تشتغلي 3 أعمدة 1 2 3 وتبدأي تشتغلي على كل عمود من ال12 عمود. تمام.
هتشتغلي كده على كل عمود من ال 12 عمود، وجوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة فبيبقوا 18. بعد كده سلسلتين 3 أعمدة جوه السلسلتين اللي ما بين ال3 أعمدة واللي بعدهم وسلسلتين. فهو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. هتكرري ونرجع نكمل مع بعض. آخر السطر ال15 بيبقى عندك 18 عمود وسلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر ال16 بدايته بندخل بمنزلقات لحد ما نوصل جوه السلسلتين، منزلقة على عمود ومنزلقة على العمود اللي بعده ومنزلقة جوه السلاسل. واحنا هنا خلاص ما بقاش في عندنا 3 أعمدة، كان السطر اللي تحت آخر واحدة يبقى عندنا فيها واحدة من ال3 أعمدة. تمام، فالجزء ده كده هيمشي معاكي عبارة عن أعمدة. تمام، هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمودين. كده اشتغلنا 3 أعمدة جوه السلسلتين. هتشتغلي على كل عمود عمود، احنا عندنا تحت 18 عمود، فبتشتغلي كده على كل عمود عمود. هتشتغلي على كل عمود عمود لحد ما توصلي لآخر عمود. بعد ما اشتغلتي على كل عمود عمود هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، 1 2 3. فاحنا كده في الجزء ده عندنا 24 عمود، كان عندنا 18 عمود اشتغلنا 3 أعمدة. تمام، وهنا 3 أعمدة يعني 6 و18 24، عندنا كده 24 عمود. بتشتغلي سلسلتين بيعدوا من فوق ال3 أعمدة ونبدأ نكرر، فالسطر كله هيمشي معاكي 24 عمود سلسلتين. هتدخلي كده جوه السلسلتين تشتغلي 3 أعمدة، وعلى كل عمود من 18 بتشتغلي عمود. تمام، وبتكرري كده على كل عمود بتشتغلي عمود، وجوه السلسلتين بتشتغلي 3 أعمدة فبيكملوا معاكي 24 عمود. بعد كده بتشتغلي سلسلتين يعدوا من فوق ال3 أعمدة، فالجزء اللي بيتكرر معاكي عبارة عن 24 عمود وسلسلتين. بتكرري كده لحد آخر السطر. آخر السطر 16 بعد ما اشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 17 بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود. بعد كده بنشتغل على كل عمود عمود، احنا هنا عندنا 24 عمود، بنشتغل على كل عمود عمود، فده كده يعتبر تاني عمود. 3 4 5. وهتكرري كده، هتشتغلي على كل عمود عمود ونرجع نكمل. انا كده اشتغلت على ال24 عمود 24 عمود، على كل عمود عمود. جوه السلسلتين 3 أعمدة، 1 2 3، وهو ده اللي بيتكرر معانا. بتشتغلي على كل عمود من ال24 عمود عمود، 1 2 3 4، وبتكملي كده على كل عمود عمود، ولما بتوصلي للسلسلتين بتشتغلي جواهم 3 أعمدة، فكده الجزء عندنا بقى عبارة عن 27 عمود. اشتغلنا 24 عمود على كل عمود عمود و3 أعمدة جوه السلسلتين، فكده عدد الأعمدة في الجزء 27. هتكرري بقى كده بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها لحد آخر السطر. آخر السطر 17 اشتغلنا جوه السلسلتين 3 أعمدة، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. السطر 18 ده هيبقى آخر سطر معانا في المفرش. أول حاجة هتدخلي على العمود كده، أول عمود عندك تسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين مع بعض، كده اشتغلنا على أول عمود غرزة حشو. تاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي عمود 2، وعلى التالت بتشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4، سلسلتين 4 أعمدة على نفس العمود، يعني على نفس العمود بنشتغل 4 أعمدة، سلسلتين 4 أعمدة، كده 2
تلاتة، أربعة. احنا كده سيبنا عمودين واشتغلنا على التالت 4 أعمدة، 1 2 3 4 سلسلتين 4 أعمدة، 1 2 3 4. بعد كده بتسيبي عمودين، بتسيبي عمود 2 وعلى التالت بتشتغلي غرزة حشو، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. بتسيبي عمودين 1 2 وعلى التالت بتشتغلي 4 أعمدة، سلسلتين 4 أعمدة. كده عمود 2 3 4 سلسلتين و4 أعمدة على نفس العمود، 1 2 3 4. ده كده الجزء اللي احنا بنشتغله في الاخر عشان يدي شكل جمالي لنهاية المفرش. بتسيبي عمودين، احنا كده اشتغلنا على العمود ده، بتسيبي عمودين 1 2 وعلى التالت بتشتغلي غرزة حشو. ده اللي هيتكرر معاكي لحد اخر السطر. انا هشتغله معاكي مرة وانتي بتكرريه لحد الاخر. بعد غرزة الحشو بتسيبي اول عمودين بعدها وتدخلي على التالت تشتغلي 4 أعمدة، 1 2 3 4 وسلسلتين و4 أعمدة على نفس العمود، 1 2 3 4. يبقى احنا كده على العمود بنشتغل 4 أعمدة، سلسلتين 4 أعمدة، ونسيب عمودين. تاخدي بالك كده عشان العمود ده بيبقى جنبه كده، تمام؟ فتسيبي اول عمود والتاني، وعلى التالت بتشتغلي غرزة حشو وبتسيبي عمودين وبتكرري. هو ده كده اللي بيتكرر معاكي لحد اخر السطر. هتكرري ونرجع نقفل السطر مع بعض. بعد ما كررتي ومشيتي لحد اخر السطر، في اخر السطر هيبقى عندك عمود وارتفاع ال3 سلاسل اللي احنا سيبناهم في الاول واشتغلنا غرزة الحشو على اول عمود، فكده يعتبر عندنا عمودين. هتدخلي كده على غرزة الحشو وتسحبي الخيط، تمام، وتسحبي كده وبتسيبي حتة خيط عشان نقفل بيها، وبعد كده بتقصي. انا هنا في الاخر غيرت اللون عشان خاطر الخيط خلص مني في نص السطر، تمام؟ انت ممكن تغيري اللون كده، تشتغليه الحرف بلون تاني، وممكن برضو تشتغليه سادة. انا هنا بس اضطريت عشان زي ما قلت لك الخيط خلص. بعد ما كنت قصيتي الخيط بتنزلي اللفة كده، وبتحت الاعمدة بإبرة التقفيل بتقفليه كويس. ده كده شكل المفرش بعد ما خلص. شكله حلو جدا ومفروض زي ما انت شايفه كده. انا كده خلصت معاكي فيديو المفرش. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.